بلاتي، علاش انت؟ لا عين، شوف، جاوبني على قد سؤالي، على قد عمري سؤالي. ما عمري قلت لك شي كلمة ديال نقول لكم واحد الحاجه، سمع. عثمان، لا، عثمان، عيني. شنو سمعوا les détails، ما عندكم ما ديروا بهم. لا لا لا، كاين les détails، لا، كاين les détails. لا لا، les détails غيجبدوا المشاكل، اقسم بالله غيجبدوا لكم المشاكل، ما عندكم ما ديروا ب les détails. ما على باليش ومستعده لاي مشكل. دراري دراري دراري، ديروا mute، ديروا mute، ديروا mute باش قالت لي انا بسكوت، انا غنسكت. ديروا mute. قالت لي انا بسكوت. ديروا mute، زيدي كملي. صلاح، كتسمعني؟ بلاتي، connexion، يقول لك الدري connexion. conversation كانت بيناتنا كان فيها سبان؟ جاوبني باه ولا لا. ما كاينش فيها السبان. دوينا بشي حاجة خايبه؟ ما دويناش بحاجة خايبه، زيدي. جبتك بشي حاجة خايبة ولا جبتيني بشي حاجة خايبه؟ لا، ما قلتي والو، زيدي. اخر مرة نهار ديال 4 الصباح كنت في live، قلتي لي حتى ندوي privé، كاين هادشي ولا ما كاينش؟ كاين، زيدي. فاش قلتي لي راه مشات لك المرتي، كنت نصيفط لك في انستغرام، صيفط لي في انستغرام، كاين هادشي ولا ما كاينش؟ بلاتي بلاتي، كنا في اليون، اسمعيني دابا خليني نفهم، دابا خليني نفهم. في كنت معاك في اليون، واش قلتي لي؟ قلتي صلاح يدوز الانستغرام. عين عين، نقول لك عين. قلتي لي شنو طرا بينك وبين امين، قلتي لا غيعاودي لينا، قلت لك داكشي كيبقى بيني وبينه حتى ال privé. نهضروا. لا لا، قبل فين عندك، فين تزوجتي، فين بغيتي تتزوجي، فين بغيتي تتزوجي؟ خلي قبل امين، فين كنتي بغيتي تتزوجي؟ جيت عندك لا لا لا، شوف، انا كندوي على مؤخرا، هادي كندوي على واحد 3 ايام دازت. الدراري باش نهبطهم، بلاتي connexion، بلاتي بلاتي، زيدي هبط، كملي. كندوي عادي على واحد 3 ايام دازت، اللي كان في ال live ديالك، اللي كان مع 4 ديال الصباح، ولا رجع لل record. امين، قلت لك احقا ما كتبناش وادي وادي كل يعيش حياته، قلت لي شرحي لنا، قلت لك صالح حتى privé، ما بغيناش نشاركوا هادشي مع كلشي. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ دابا اسمعيني اسمعيني، دابا اسمعيني باش نعطوا ال détails. غادي اسمع، غنكمل هضرتي وصافي. دابا غير سمعيني سمعيني، انا بحال كدير كنسب كلشي. انا سمعي اش غادي نقول انا، واش انت تعنبت عليك في اليونو؟ ما تكذبيش عليا. خليني، لا، خليني نكمل، خليني. واش قلت دابا؟ اسمعي، واش نكمل هضرتي؟ لا، خليني نكمل هضرتي. جيتي وقلت message ديالك privé من ديك مورا ديك ال live صيفط لي message، ياك؟ من بعد من تما ما وليناش دوينا وتسدات بيناتنا ال conversation على واحد الحاجة ما كاين لا معيور لا سبان. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ رضا، هادشي. علاش كتقولي الدراري صيفط لي message وقمعت؟ علاش كتكذب؟ خليني ندوي، غنكمل هضرتي. حيدي ديك الطريقة ديال فمك بحال هكا كتهضر مع الرجال، سيد الرجال. انا جاية وحده بوحده. هاي داك الضفر تبقى تلقاي في كيلو ديال الاخرى، تريحي تريحي بحالك. ما فيه والو، ما فيه والو. هكاك برا، زيدي. من بعد قلتي لي غنهضروا في انستغرام. من بعد ديك الساعات كان الليل مشى، واش نعسي واش نعس، المهم داك ال message بقى هكاك، ما دويناش. زيدي. من تما تسدات ال conversation، تسدات بهضره اللي مقاده وزوينه. علاش قلتي للدراري بغيت نوقف هاد النقطه؟ علاش قلتي للدراري خليتو message وقمعتو؟ ها انا جاية ليها، بلاتي، انا جاية ليها. من بعد حليتي live يونو وجيتي عندي، عاد دابا هاد ال live اللي كان قبل دويت معاك normal، ياك؟ دوينا عادي، قلت لي عزيز عليا، قلت انت خويا عزيز عليا، هادي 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 هادي. من بعد جيتي حتى الاخر وانت تسب، علاش؟ بلاتي بلاتي، علاش؟ لا، اسمع دابا، اسمعي، علاش دابا مشيتي قلتي الناس، قلتي لهم كاين كيلحس فيا وخليت له فيه، ولا سبني؟ علاش بغيتي ديري داكشي؟ بغيتي تطلعي على ظهري؟ صراحه جايين حاجة بحاجه. قبل ما تقال هاد الهضره، علاش كان بيناتنا هضره مزيانه وكان بيناتنا تعامل زوين، كنت كندخل عندك، كتدخل عندي، كتصيفط ليا وكنصيفط لك، جيت انت وخسرتي الهضره. دابا انت طلعتي في ال live ديالك وبقيتي كتعطيني اطلع معاه واحد دير، وانت كتعطي في المعاني. انا جاوني الدري قالوا كتعطيك في المعاني، طلعت شمشتك، ماشي شمشتك، بغيت نشمشك ولكن هبطتيني. اسمع دابا، شوف، اش انا سمعتي من فمي شي حاجه؟ دابا انا علاش بغيت نفهم علاش كتقولي بنادم انا منافق، انا منافق؟ وانا بغيت نفهم علاش كنا داويين normal. علاش دابا نتوما دابا كتكتبوا على PV، كتقولوا انت دابا كتقولي منافق، انا واش منافق؟ ما تكذبيش، انا عندي جوج وجه، عندي وجه واحد، ما تكذبيش. كنت داويه معاك normal، كنت داويه معاك normal شويه. هكا علاش كتقولي انا خليتي لي message، خليتي لي في وقمع؟ ما وليتش صيفط اولا ما وليتش. هكا ماشي ما هضر، ماشي خليتي لي في، ما هضرناش. سمعت داك ال message؟ ما هضرناش. داك ال message، يعني داك ال message بقى. ما هضرناش، هكا بقى ال message، بقى بحال هكا. يعني داك ال message شاف وما جاوبش، بقى ديك ال message، سدينا ال sujet باش ما نزيدش نجبد ال sujet. لا، خليني ندوي. باش داك ال message ديالك بقى ديك ال message هكاك لحد الان، باش انا ما نزيدش نقول لك احقاش مطرا بيني وبين ان، باش شي حاجة اللي بقات بيناتنا privé تبقى. انا راه كنت جايك. فين تكون تفرقت وكنت جايك باش نهضر معاك بالادب ونثبتك ونجيبك عندي الانستغرام ونعطيك اللودن. هادشي اللي كان الهدف ديالي. انا الهدف ديالي انا ما كنتصاحبش وما عمري درت شي علاقة مع شي وحده، ولكن انا célibataire، داكشي ديال الهرمونات ديالي زايدين، كنخبي الطاقة باش ان شاء الله فين غنتزوج يكون ديك الطاقة كلها مجموعة. ولكن انا غادي نبقى نهضر معاك ونقول لك لابسه slip rose داكشي، خلي صحاب تيك توك. انا ما عنديش دوك النماذج، غادي نبقى نتحلبن عليك في اللايفات. لانه ما niveau ما تلعب، انا ما جبتش، ما قلت لكش قلت ولا هذا الحال. واش عمري اسمع فين هضرت معاك في ال privé؟ لا اسمعني صالح، واش انايا فين هضرت معاك؟ واش هضرت معاك في الواتساب؟ عمرك قلت لك وريني شي حاجة ديالك؟ ما تكذبيش. لا واش انا قلتها؟ بلاتي، عمري قلت لك انا وريني شي حاجة ماشي تلا. واخا انا عمري فتت معاك الحدود. وانا فتت معاك الحدود ولا ما فتش معايا الحدود؟ انا ما فتش معاك الحدود. واك كنت تقول بنادم انا منافق. ودابا انا بدا خصني اسمع نقول واحد الهضرة. عرفتي علاش قلت منافق؟ لحقاش شي دويتي بزوين وفي الاخر سبيتي بدون اي سبب، وما سمعتش من كلمة ديال العيب وما جبتكش في كلمة ديال العيب. وانا كنت كنجي عندك live وكنت كنقول لك وانا كنقول مع modérateur بي كيصيفط لك الانذارات وكنقول لك كذا وهادي وهادي، يعني كنت غادا معاك normal كلشي عزيز عليا، يعني انا هكا كنت. هو شو الخوت كتقولوا انا منافق. هاي دابا جات قالت لكم انتم الدراري مابقاش تتبعوا ال public. الخوت ما عمركم تسمعوا من طرف واحد، ديما تسمعوا من طرفين. انتم دايرين بحال شو، خليني نهضر. ال public ما خاصكمش تكونوا بحال شوف تيفي. شوف تيفي كتجيب واحد وكتخليه يهضر وكتكتب عنوان جاي من الشرق هو من داك وهو هضر في الغرب، وانتم كتيقوا داكشي وكتبقى تعلقوا. non، خاصكم ديما تجيبوا طرفين وخليهم يهضروا باش تفهموا انتم شنو هو الموضوع. ولكن ما فهمتوا الدراري، فهمتوا الخوت؟ انا اللي بغيت نعرف باش تنقزوا. صلاح اسمع اخويا نقول لك واحد الهضرة. باش تنقزوا انا بغيت نعرف. انا بحال كدير، انا خايب ال social media، خايب كنقطع نقول لك في الواقع انسان محترم. انا اللي خايب معاك صلاح. دابا نسولك علاش دابا علاش انا نشرح لك صراحة، نشرح لك واحد الحاجة. سير. public كيبقى كيدوي مرة زوين. طلبي السماحة، طلبي السماحة مني، طلبي السماحة مني. ولكن انت تخطب. واخا شكون طلع عليا الاخر؟ يلا بلاتي بلاتي، طلبي مني السماحة. واش نطلب بدون اي سبب؟ شو الرجال قوموا على النساء. لا طلبت منك السماحة علامة الساعة. غنطلبوا السماحة من بعضياتنا بجوج. وديك اللعيبة ديال اللي فاق دابا داكشي ديال الفرنسيين، حنا بالعربية. طلبي مني السماحة، قلت دون صح كنسمح لك. قولي. لا صلاح بغيت نوضح الامور. قولي. بغيت نوضح الامور. علاش كنا داويين normal وجيتي سبيتي؟ واش سمعتي فمي شي كلمة؟ انا بحالك كداير، انا بحالك ما عزيزش عليا. قولي لي. ولكن انا ما درت لك والو ديال العيب. ما كي كتحاولي التليفون كتورينا السداري او بالزعطه، حتى حنا راه عندنا السداري. كتورينا الصالومونجي، تورينا راه ال éponge rose داكشي عندكم، تورينا داكشي بالزعطه. حتى راه المخير عنده. زيد صلاح زيد زيد. ما جيتش وجبتك بالعيب، يعني ما غنجيش وغنطلب منك السماحة. دابا قولي مسامحة كدون صح. يلاه قولي. لا ما غاديش نقولها. الدراري الفراعنة قولها، قولي.